Chers amis, bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس ديال السنة الأولى إعدادي اللغة الفرنسية. العنوان ديالو rédiger le début d'un conte. نكتبوا البداية ديال واحد le conte. مزيان. Donc le conte c'est une histoire imaginaire, واحد القصة خيالية. D'accord. Donc باش نكتبوا le début البداية فيها جوج ديال المراحل. La situation stable et l'événement inattendu. Donc la situation stable كتمتاز بواحد الهدوء بأحداث عادية. Donc عندنا لو كالم وأحداث عادية كما شفنا في لو كونت مقيتش. Donc في الأول il vivait avec son père et ses frères عايشين مزيان. من بعد تيجي واحد l'événement inattendu حدث غير متوقع. دونك هذا الحدث غير متوقع هو اللي ما تيخليش عندنا داك لو كالم وداك لا ستابيليتي اللي كانت في الاول. دونك هاد ليفينمون تيخربق الاحداث بحال كما قلنا في الكونت مقيت. من بعد الموت ديال الاب ديالهم ما عندهم ما ياكلوا دونك خصهم يخرجوا يقلبوا. دونك هاد ليفينمون كي فا كوزي لو ديبار دو بيرسوناج برينسيبال تيخلي لو بيرسوناج يخرج يقلب على راسو مزيان. دونك لو كونت قلنا تيبدا غالبا بهاد العبارات كتسمى لا فورمule du début d'un conte. Il était une fois, ou bien il y avait autrefois. كان يا ما كان كما كنسمعوا في الحكايات اللي تيعاودوا لنا الاجداد ديالنا. كان يا ما كان في قديم الزمان كانت هناك، وتبداو تسمع شي احداث ماشي واقعيه، المهم قصص مستوحاة من الخيال. il y avait autrefois ولا كان يا ما كان. دونك هادو باش يبدا لو كونت جينيرالمون هادو بزاف اللي كيتستعملوا. وبالنسبه لي طون فيربو بالنسبه لا سيتوياسيون ستابل تنحاول تنصرف لي فيرب في لامبارفي دو لانديكاتيف. تنصرف في لامبارفي ياك. وبالنسبه ليفينمون اناتوندو تنصرف في لو باسي سامبل. je dois conjuguer les verbes au passé simple. بالنسبه لهادو كيتسموا لي indicateurs de temps qui indiquent un changement dans le récit. في الاول كيكون عندنا la situation stable تتبدا ب il était une fois. par exemple un homme qui s'appelait Hamid, il vivait tranquillement avec sa petite famille dans une maison à côté d'une grande forêt مثلا. في الاول احداث عاديه تنوصفوا في البيرسوناج برينسيبال فين عايش. ان جور ملي كتسمع ان جور ولا ان سوار ولا ان ماتان كتعرف بلي صافي بدينا في ليفينمون اناتوندو، بدينا في الحدث الغير متوقع. داكوغ. دونك هنا من بعد ان جور خصنا نصرفوا لي فيرب الباس سامبل. دونك عندنا هنا واحد ليكزامبل ديال واحد لو كونت، واحد لو ديبي، واحد البدايه ديال واحد لو كونت. نحاولوا نقراو. il était une fois. دونك ديما تنبداو بها. un paysan واحد الفلاح. un paysan qui travaillait dans ses champs. تيخدم في الحقول ديالو لي champs. malgré tout il était pauvre car la terre qu'il labourait n'avait jamais donné de bonnes récoltes. donc واخا هكاك واخا تيخدم في الحقول ديالو ولكن il était pauvre كان فقيرا. لماذا؟ car la terre qu'il labourait n'avait jamais donné de bonnes ou bien de bonnes récoltes. Le jeune حمان. donc هذا البيرسوناج سميتو حمان. بالنسبه لي نون دو بيرسوناج اختار اي سميه بغيتي، واخا سميه خياليه ما كايناش كاع ممكن ديرها هنا. le jeune حمان était chétif et minuscule. donc chétif et minuscule c'est le portrait physique. تنوصفوا le portrait physique. donc chétif maigre et minuscule كان ضعيف وقصير ورقيق mais très beau ولكن كان زوين. il est très beau. intelligent et aimable كان ذكي ومحبوب. علاش محبوب؟ de tout كان كلشي عزيز عليه parce qu'il gagnait son argent de ses propres mains. تيربح الفلوس ديالو بيديه، هي تيخدم على راسو ولا تياكل عرق كتافو كما كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا. donc son seul défaut est qu'il était
rester célibataire. Donc الديفو اللي فيه هو باقي célibataire مازال ما مزوج. مزيان. دونك انا باقيين في لا سيتوياسيون ستابل مازال ما عندناش شي حدث غير متوقع. نكملو. ماتان واحد الصباح ماتان دونك هنا غادي نبداو في ليفينمون اناتوندو. هنا غادي نبداو في التصريف ديال الافعال في الباسي سامبل. حمان aperçu شنو شاف؟ aperçu هي شاف une belle créature en se dirigeant vers ses champs. واحد لا كرياتور واحد المخلوقه زوينه كتجه الجهه ديال الحقول ديالها. شكون هاد المخلوقه؟ هي لا برانسيس ياقوت الاميره ياقوت. Elle voulut lui parler mais hésitant. بغا يهضر معاها ولكن متردد. hésité هي متردد ما قدرش. Maintenant ce fut elle qui l'aborda. دونك هاد المره هي اللي بدات معاه النقاش ولا الحوار، هي اللي هضرت معاه. اشنو قالت ليه؟ بونجور جون هوم. قالت ليه بونجور جون هوم، بحال صباح الخير. Vous cultivez quoi dans ces champs? demanda-t-elle. شنو كتزرع شنو كتحرث في هاد لي شون؟ اش قال ليها؟ دي زورانج. قال ليها عندي ليمون برانسيس. répondit le paysan en lui donnant une. عطاها وحده، عطاها واحد ليمونه. Donc il le remercia, قالت ليه merci, il le remercia le lendemain. Donc من بعد الغد ليه le jeune homme مشى frappa aux portes du palais et demanda la princesse au mariage. من بعد الغد ليه مشى دق في القصر ديالهم باش يطلب اليد ديالها للزواج. في نظركم واش غادي يقبل الاب ديالها؟ دونك بيان سور ما غاديش يقبل، حيت الا قبل صافي راه سالات القصه هنايا. دونك ضروري غادي يطلب منه شي حاجه ممكن تكون خياليه، شي حاجه ما متوقعاش باش يعطيه بنتو، حيت هو سي ان بوفر ما عندوش الفلوس، ما غاديش يعطيها ليه غير هكاك. غنشوفوا شنو قال ليه. اشنو قال ليه؟ nous la donnerons à qui pourra nous ramener la perle de la gueule du dragon, dit le roi. Donc le père ou bien le roi الملك اشنو قال ليه؟ غادي نعطيوها لهذاك اللي غادي يقدر يجيب لينا لا بيرل الجوهره، واحد الجوهره دو لا غول دو دراغون. فين كاين هذيك الجوهره؟ في الفم ديال واحد التنين. غادي يوصف ليه فين كاين. هادشي اللي قال ليه الروا. دونك هذه تتبان لكم واحد لا ميسيون امبوسيبل، مهمه مستحيله، ولكن حنا في لو كونت ايماجينير عندكم الحق تخيل كيما بغيتي. المهم هو تكتب. Donc j'espère que vous avez compris. Merci pour votre attention. اللي ما فهمش شي حاجه الا بغيتو نديرو واحد ليكزامبل اخر نديرو حتى جوج ثلاثه ماشي مشكل. ليسونسيال هو تكتبوا لي في التعليق.